ده النبي هو الإجماع، هو كل في الكل. الإجماع ليه لازمة في زمن النبي؟ جاوب. لما تحرم ما أحل الله لك؟ حرم ما أحل الله له ولا لا؟ يبقى حكمه إيه؟ هي وطء الزوجة، وطء ملك اليمين اختلف في حدة، ما هي هتأولها على تحريم ماريا التي كانت ملك يمين لرسول الله، أو ترجمها على تحريم العسل. دي مجمع عليه حلال وده مجمع عليه حلال، النتيجة هنا تحريم الحلال المجمع عليه وهنا تحريم الحلال المجمع عليه، يبقى ايه؟ ايه؟ خصوصية أن يحل للنبي صلى الله عليه وسلم من الكفر ما يحرم على الأمة. من جهة الايه؟ من جهة الفعل لا من جهة الاعتقاد. اعترفوا لكن لم يحكموا، مش حرم حكم شرعي، هو ما حرمش حكم شرعي، هو حرم على نفسه ترك الشرب. جبتها منين دي؟ يعني سلفي؟ انت سلفي بطاقتك. لا يعني هو ما حرمش على الام. قرأت تفسيرها؟ في كيف تتكلم بغير دليل؟ بتتعلم في النبي. مش دي آية في القرآن ولا أنا جايب لكم قرآن المنوفية؟ مش في القرآن الذي ما تحرم ما أحل الله لك؟ مش ده سؤال استنكاري؟ يعني حصل منه ويستنكره الله عليه ولا لا؟ حصل منه ويستنكره الله عليه. يعني حصل من النبي أنه حرم ما أحله الله له ولا ما حصلش؟ حصل. طيب وانت عندك إجماع أن من حرم الحلال المجمع عليه كفر ولا لا؟ تقول لي إيه؟ أقول مش عارف، أسأل وأسأل أهل العلم. هو ده اللي عايزين نرجع عليه الخوارج تاني. سؤال أهل العلم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. أنت تعلم؟ لا أنا لا تعلمون. مشغولتك إيه؟ اسألوا. في قصة الذين أرسلهم النبي محمد صلى الله عليه وسلم في سفرة وأمر عليهم رجلا، فبينما هم في الطريق إذ سقط رجل منهم من على فرسه فشجه حجر فلا دماغه فما لبث أن نام فأصبح جنبا فقال لأصحابه هل تجدون لي من رخصة في ترك الابتسام؟ ايه رأيكم يا جماعة؟ أنا راجل دماغي مفتوح ولو صبيت مية هتخش في مخي، أغتسل وأنا جنب ولا أخلي ينفع أتيمم ولا بلاش حاجة خالص وده يعني ظروفنا كده؟ قالوا له والله حدودنا في المعرفة بنتعلم يعني فيك أننا لا نجد لك من رخصة في ترك الابتسال وأنت تقدر على الماء. ليه؟ الآية بتقول فلن تجدوا ماء فتيمموا، يبقى أنت تتيمم لما لا تجدوا المياه. مش ده القرآن بيقول كده؟ ظاهره كده. تمام؟ وده مبلغ علمهم في المسألة. هم جابوا من بره القرآن حمدوا على ذلك ولا ذموا؟ دعا عليهم النبي صلى الله عليه وسلم. ليه؟ الراجل خلاص أنا عارف إن الغسل من الجنابة واجب ولا بد أن أصلي والصلاة فرض. أروح فين؟ فاغتسل فمات. راح ضحية بنتعلم أهو في الراجل مات. استغفر الله. أنت زعلان؟ أنا زعلان. ما هي الإشكالية فينا إيه؟ كأننا نستبيح لأنفسنا ما نمنعه لغيرنا. يعني لما نيجي نناقش أي حد يقول له لا تتكلم إلا بدليل، لا تتكلم إلا بنقل عن أهل العلم، خاصة الكلام في القرآن. أنت عارف لو حتى أنتوا جاوبتوا صح 100 هيبقى غلط. ليه؟ لأنه قد تقرر لدى السلف قاطبة أن من قال في القرآن برأيه فقد أخطأ وإن أصاب. ضربت لها مثال. ناس بيتفرجوا على ماتش كوره وقاعدين في المدرجات، فراس الحربة بتاعنا واخد الكوره وبينه للجون وشاطها على اخر ما في عزمه طلعت بره في المدرجات. قام واحد منفعل من بتوع المدرجات خد الكوره ونزل مع المدرجات ومرقص ال 22 لاعب وراح رازعها جول قطع الشبكه وجول. ايه رايكم؟ جول؟ ليه؟ ده في الشبكه، ده قطعت الشبكه. ليه؟ مش شغلك، مش من اهل الشأن، مش تخصصك.
هي دي اخطاء وهي نصاب. جابها في الشبكه رزع، قطع الشبكه، لكن مش انت. حتى لو جيت في الشبكه تبقى مش جوه. فحتى لو خبطتها في القران باي لطش وجيت صح تبقى غلط. ليه؟ لانك اصبت الحق من غير سبيله المشروع. تمام؟ زي واحد يقول لك انت ليك اكل ولا محلقه؟ انا سلقتها لك اشتريتها لك اتفضل كل. لا، اكل الا حلالا، مش كله خلاص. انا اكل بس بايه؟ بما اذن الله فيه. فانا اتوصل لاحكام القران واجب عليا، بس منين؟ بالسبل الشرعيه، مش هخبطها وزي ما تيجي، ويمكن تيجي صح. حتى لو جيت صح تبقى غلط، لان الكلام في دين الله شديد. راجعوا تفسير الايه في تفسير ابن كثير كلكم، مش هقول تفسير الايه، ده واجب عليكم عشان تسالوا رسمي بقى، ومحدش يقول لك هو انت قالوا لك ايه؟ ذاكر اتعلم. فهنا بنقول دلوقتي النبي محمد صلى الله عليه وسلم لما الناس قالوا له لازم تستحمى اغتسل، فاغتسل فمات، فقال النبي قتلوه قتله الله افلا سالوا اذ جهلوا. انما شفاء العلي سؤال وخلصت. مش عارف اسال، يبقى انما شفاء العلي السؤال. هي فاسالوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون. فاسالوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون. مش عارف تسال، انما مش عارف تفتي، مش عارف تحلل، مش عارف تحرم، مش عارف توجه، مش عارف تخطأ، اسكت. يسعك ان تسكت، يسعك ان تقول لا ادري، وخصوصا في دين الله عز وجل. هي دي مشكله الخوارج. استكبر ان يقول انا مش عارف، استكبر انه يسال اللي افضل منه، استكبر ان يقول انا لا قبل لي بفهم القران، استكبر ان هو يكون بينه وبين كتاب ربنا واسطه في الترجمه والفهم، ولو النبي محمد صلى الله عليه وسلم. شفتوا المصيبه فين؟ يبقى كل المشكله مشكله فهم، كل المشكله مشكله استدلال، مش مشكله دليل. ما الخوارج لو قلت لهم هاتوا ادله يجيب لك 1000 دليل، الشيعه يجيب لك 1000 دليل من القران ومن البخاري ومسلم، الصوفيه يجيب لك الدنيا كلها ادله، المرجئه الاشاعره ما بيجيبوا من الانجيل والتوراه، ما بيجيبوا خضار السنه. لكن الآفة بيننا وبينهم، او المشكله بيننا وبينهم ازمه الفهم. احنا لسه في اول ساعه. استعينوا بالله واصبروا. اللي بيجد من نفسه كده خمول وكده ده قاعد ياخد بالاسباب، ينقل مكان ما جابتش نتيجه استعمل السواك وينظف سواك، ما جابش نتيجه يروح يتوضا بيه، ما جابش نتيجه نحميه، غلبنا فيه خالص اطلع نام في الدور اللي فوق بس. تمام؟ انما كده ولقيتك يا حبيبي معايا ومش معايا مش هينفع، مش عايز فلوس السعاده قدامي وتحسبهم ايقاظا وهم رقود. لا، انا عايز ايقاظا وهم هيتخرج. فبيلاقي نفسه ايه؟ الامير بدأ يشطب كده يفوق. تمام؟ ده كده فاضل لنا قد ايه يا شيخ؟ 5 دقايق على ايه بالظبط؟ طيب. فاحنا بنقول تاني دلوقتي مهم جدا ان احنا نعتمد قاعده الاستدلال مش الدليل. عشان ما نقعش في حته يقرؤون القران لا يجاوز حناجرهم، لا يجاوز تراقيهم. وإلا فالمآل وخيم كما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم الخوارج كلاب أهل النار يمسكون في النار كلابا. يعني أخش النار ويبقى كلب كمان، حاجة صعب. ليه؟ لأنهم يلهون في دماء الناس كما تلهو الكلاب في الأعراض وفي اللحوم. نفسية كلبية تتصعر على العالم، فهو جزاء من جنس العمل. جزاء من جنس لما كانت النفسية كلبية كانت العقوبة أن يمسكوا في النار كلابا. شكل كده اللي النبي قال فيه أما يستحي أو أما يخشى الذي يرفع رأسه قبل الإمام أو يخفض رأسه قبل الإمام أن يحول الله صورته صورة حمار أو رأسه رأس حمار. ليه؟ الجزاء من جنس العمل. ما هو ده فكر حمالي. أنت داخل بعد الإمام حتما وطالع بعد الإمام حتما، بتسبقه ليه؟ يا حمار كده إنك حمار. هي الفكرة كده. يبقى جزاء من جنس العمل. طالما بتفكر بطريقة حمالي تمسك يوم القيامة حمارا، بيفكر بنفسية كلبية يمسك يوم القيامة كلبا. ده اللي جت عليه الشواهد النصية في حديث اللي هو يسلك الإمام وفي حديث الخوارج. وممكن بقى على كلام ابن القيم تلاقي أشكال والوان. تمام؟ نفسيات ذبابية. تجد راجل بس هو في الحقيقة ذبابة، لا يقع إلا على القدر، لا يقع إلا على الخبث. هي طبيعة الدبانة كده.
هات سرب دبان وسيبه في جنينة طويلة عريضة بساتين ورياحين وثمار وأزهار، الدبان هيتحوش فين حتة؟ هيبحث عن عذرة البستانين. عارفين العذرة؟ هي دي، ويتمزلخ بقى ويجي طغيان، هو ده اللي هو عايزه. وقد عمي عن كل هذا الخير من ثمار وأشجار وأزهار وظلال ورياحين وبساتين، لا كل ده مش عايز دي. العذرة حمام البستان، دور عليها ويتمرغ فيه. فتجد الإنسان برضه نفس النفسية، هو شبه الولاد خدت الخوارج في الرضاعة زي بعض، ده بيكفر وده بيبدع، يبقى عمال يسمع شريط 600 جزء ويجي في الدقيقة ال 12 الثانية ال 18 من الدقيقة ال 12 الوش الثاني من الشريط 317. الشيخ قال غلطة الفلانية، يا صبرك يا بلدتك، من 1 لحد 312 عمال تسمع تستني غلطة وتكفر بكل الخير ده وتؤمن بهذه الغلطة. وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا، وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. هو ده متعة، هو مش هيستريح الا كده. يبقى الشيخ طول عمره يفني شبابه في دعوة الخلق إلى الخالق سبحانه وتعالى وإيصال الحق إلى الخلق، وتيجي غلطة يا راجل اجعلها عمد، تعمد أن يضل الناس بخطبة تكفر له تاريخه كله كده اهو. فكر النسوانجي كده اهو، ما رأيت منك خير قط، بعقلية النساء في فكر النسوان كده. إذا أحسنت إلى إحداهن الدهر ثم رأت منك يوما شيئا، طول عمره متربي على شرايط، على كتب، على محاضرات، على خطبه، طول عمر الشيخ بيهش له ويا باشا، طول عمر الشيخ بيحتويه ويربيه ويوجهه ويصرف عليه، وكلمة ما رأيت منك خيرا قط. ما هو لو أنت راجل ما كنتش قلت كده. إنما عفوا حضرتك أنثى في مسلاك ذكر، استرجل، ما يصحش كده، عيب، خليك راجل. الرجل لا يفرق مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها بالآخر، دي عقلية الرجال. تمام. واحد بيقول لبعض المشايخ، مش محمد اسماعيل مقدم على تويتر كده، بيقول له الشيخ فلان غفر الله له وأنت عن المسلمين بعلمه، قال فيك وفي إخوانك في الدعوة السلفية كيت وبيت وخيط وهيت إلى آخره. فأجاب الشيخ: وإذا الحبيب أتى بذنب واحد جاءت محاسنه بكل شفيع، بألف شفيع والسلام. بس مطبقين على كده. قول له الشيخ فلان هذا جلدك فرم، يعني ما خلاش فيك حاجة، قال فيك كل حاجة. قال له يا سيدي ما قال فينا كلام حلو، يا جيت على دي. وإذا الحبيب أتى بذنب واحد جاءت محاسنه بألف شفيع. تمام. آخر من إخواننا قالوا له فلان بيقول فيك كذا كذا وأنت كنت عمال تقول فلان متربي وفلان متقدم. فقال له: لئن كان قد أخطأ مرة لقد أحسن مرارا، لئن كان قد أخطأ مرة لقد أحسن مرارا. هو ده دين، دي السلفية اللي نعرفها. إنما السلفية اللي متقفلة تحت السلم دي ما تخصناش. السلفية المضروبة دي اللي هي السلفية التقليد ده ما نعرفهاش احنا. سلفية منهج أخلاقي وقبليه منهج عقدي، منهج فكري، منهج سلوكي، منهج تربوي، عمر حياة. مش السلفية لقطات وكليبات وروابط ومقاطع، ده مش السلفية، دي تلفية. تمام؟ فأنا بقول للإخوة بس كده يجمعوا عقلهم، يستعينوا بالله سبحانه وتعالى وتعوذوا بالله من همزات الشياطين، وأن يحضرون أظن 5 دقائق، فاضل فيهم دقيقة واحدة، فنتنفل بدقيقة. وأقول قولي هذا أستغفر الله. ده وقت الأسئلة، معانا 10 دقائق وبعدين راحة 5 دقائق. لو أنتم ما عندكوش أسئلة ناخد ربع ساعة راحة، إيه رأيكم؟ ناخد ربع ساعة راحة عشان يهضموا بس، ما يقولوش عصر فهم عصر هضم. تمام. وإن شاء الله كل أسئلة اتحركت بعد اللي يسأل فيه عمال ياخد في جنابهم الصبح هيقول إيه دلوقتي. فنستميح الإخوة القائمين على إدارة العمل العذر إن احنا ناخد ربع ساعة استراحة، وجزاكم الله خير. ربنا يبارك فيك. السلام عليكم.